اليوم لعبنا واحد الماتش صراحة اللي ماشي صعيب، كان مزيان، كنا حنا fort على l'équipe adverse. L'arbitre vraiment c'est pas la première fois que كت presser علينا، ماشي اول ماتش ولا ثاني ماتش ولا ثالث ماتش. وكنشكر البنات على هذا المجهود هذا. كما كتشوفوا غترجعوا الماتش غتلقاونا حنا fort على l'équipe adverse. وكنتمنى ان شاء الله ال prochain match نجيبو 3 points. وانا je suis fière على هذا الماتش هذا اللي درنا، واخا خسرنا انا je suis satisfaite، وان شاء الله prochain match غادي نجيبو 3 points. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله. شكرا ل DMC Sport على المواكبه ديالها. بالنسبة للمباراه، كما تتعرفوا بانه فريق سبورتينغ فريق اللي كيلعب على ادوار طلائعيه دائما في المباراه وفي القيمة ديالو، بانه ما نساوش بانه راه finaliste تاع ال Champions League ذاك العام وعنده واحد الاستمراريه. فريق زعما اللي normalement هذا واحد le défi ولا واحد المحك، بعكس النتائج ديالنا حنايا اللي كانت ديال الفريق اللي كانت مخيبه شوية للامل. فالبنات كانوا عارفين هذه المسالة هذه، وعرفنا القيمة ديال الفريق واشتغلنا على المسائل هادو pendant هاد la semaine هذه. الحمد لله، كان اذا كنتم تبعتوا المباراة فاعتقد بانه هذيك الخطورة ديال سبورتين ما كانتش في هذا الماتش هذا. الهدف راه شفتوه بانه كان خطا في الرقابه، يعني انه خطا فردي. فهاد المسائل هادو غادي نشتغلوا عليهم ثاني، لانه خصوصا الظرفية بانه باقي التحقت بالفريق باقي مده قصيرة هذه، فباقي خاصنا بزاف الحويجات نتحسنوا فيهم. فاللي مشكورين بزاف البنات على هذه الروح هذه اللي شفنا وهذه الارادة وهذا l'implication ديالهم، ال concentration اللي على حساب هذوك الحويجات اللي اتفقنا لهم حاولوا ال maximum يديوهم. فشكرا لهم بزاف من هذا المنبر، وتنتمنى ان شاء الله نبقاو مكملين في الاستمرارية في هذه الطريقة تاع العمل وهذه الارادة هذه. ان شاء الله ما غادي يكون ان شاء الله الا الخير ان شاء الله في قادم الدورات، وشكرا.